أهلا بيكم في قناتكم قناة قصص حدثت بالفعل. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدأ قصة النهاردة. أنا عزة بكلمكم دلوقتي وبحكي لكم قصتي. أنا حاليا في السجن، بس أنا مش زعلانة. أنا استحق اللي أنا فيه ده، ولو رجع بيا الزمن وعملت نفس الغلطة دي أنا اللي هسجن نفسي بإيديا تاني وتالت ورابع وعاشر لحد ما أتعلم الدرس. إيه اللي حصل؟ أنا هقول لكم. من 10 سنين كان عندي 18 سنة. كنت صغيرة وكنت حلوة وبتحب من شباب كتير قوي. بابا كان بيخاف علينا قوي أنا واختي، لدرجة إن هو كان عايز يجوزنا وإحنا صغيرين بحجة يعني إن جواز البنات سترة. وماله يا بابا، نتجوز. جالي عريس هو مش أكبر مني بكتير وغني، غني قوي، وكان طيب معايا جدا، لدرجة إن هو سمح لي إن أنا أكمل جامعة وأنا في بيته عادي، وكان بيصرف عليا وما كانش مخليني محتاجة أي حاجة خالص. بس أنا ما كنتش بحبه، يعني ما كنتش حاساه، وفي نفس الوقت كنت في سن مراهقة وبسمع كتير عن قصص حب للبنات، وكان نفسي أعيش قصة حب. حاولت كتير أحبه، بس مشاغل الحياة وشغله وشغل البيت ومذاكرتي ما كانتش مدياني وقت إن أنا أفكر فيه، ولا حتى نخرج مع بعض زي أي 2 متجوزين. يلا مش مهم. المشكلة بقى إن أنا لما دخلت الجامعة قابلت فتى أحلامي وحبيته. هشام ولد مجتهد وطيب ووسيم وكلامه حلو وشكله شيك. في الأول ابتدى إن احنا بنذاكر مع بعض شوية، لكن علاقتنا اتطورت، ونظراته ليا كنت متأكدة إن هو بيحبني. أنا بصراحة كنت مبسوطة قوي، لأن أنا كمان بحبه قوي كمان. لما اتخرجنا كان في بالنسبة لنا مشكلة، اللي هو هنتقابل ازاي، خصوصا يعني ان احنا قبل كده كنا بنتقابل، يعني انتوا فاهمين، ست بقى متجوزة مش زي اي بنت في الجامعة. فكانت علاقتنا متطورة شوية. هشام بيقولي هشوفك ازاي بعد التخرج. قلت له مش عارفة اعمل ايه، وانا بصراحة يا هشام ما اقدرش استغنى عنك. طب ايه رأيك بقى لو تطلقي من جوزك وانا عندي استعداد ان انا اتجوزك؟ قلت له لا طبعا، ازاي، انت لسه متخرج وصغير، وانا اتعودت بصراحة على مستوى معيشة معين وما اقدرش استغنى عنه ابدا. فكرت بيني وبين نفسي ان انا اعمل توازن بين الاتنين، عايش مع جوزي عشان الفلوس، وقابل حبيبي عشان يديني الدلع والحب اللي جوزي مش بلاقيه عند جوزي. وماله، يلا اعمل كده. وبصراحة كنت مبسوطة قوي، بس ما كنتش لاقي حاجة ان انا انزل من البيت عشان اقابل هشام. وفي يوم هشام جه وقال لي انا عندي فكرة، انا اتجوز اختك الصغيرة واخد الشقة اللي فوقيكوا، وبكده نبقى قريبين من بعض. وانا من غير تفكير وافقت جدا وقلت له يلا اتجوزها. ولما اتقدم لها انا كنت بشجعها وعمالة حبيبها فيه لحد ما وافقت واتجوزوا. كنت انا في الشقة وجوزي ينزل، وهو برضو يقول لها ان هو رايح الشغل ونتقابل احنا الاتنين. انا كنت عاملة حسابي كويس قوي في العلاقة دي، كنت مبسوطة قوي، مش عارفة ليه، ومفكرتش في اختي خالص. بس مع مرور الزمن لما خلفت بنتين قلت مش معقول حد من بناتي يعمل كده او تعمل كده في اختها. انا ازاي ما فكرتش في اختي
ازاي كنت انانية كده، وبدأت اكره نفسي ومش عارفة اعمل ايه. اول حاجة جت في بالي ان انا اعمل تحليل DNA واشوف البنات دول بنات جوزي ولا لا. اول بنت والحمد لله طلعت بنت جوزي، اما التانية طلعت بنت هشام. انا مش عارفة هقول لهشام ازاي. انا مش هقول له حاجة، هخليها بنت جوزي على طول، على الاقل لما يموت هتورث منه فلوس كتير وتبقى زيها زي اختها، ما يبقاش واحدة فقيرة وواحدة غنية. بس انا مش عايزة اقابل هشام تاني. انا ازاي ما جاش في بالي ان انا بخون اختي؟ ازاي اعمل فيها كده؟ مش عارفة اعمل ايه ولا افكر ازاي. وفتحت هشام في الموضوع وقال لي بصي بقى يا شاطرة، انا مش لعبة في ايديكي، وهقابلك يعني هقابلك، ولو رفضتي انا هفضحك، وانا ما عنديش حاجة اخسرها، لكن انت حياتك وعيلتك وبيتك واختك هتخسريهم. ما توقعتش ان هشام يقول لي كده. للدرجة دي بيحبني؟ للدرجة دي ما بيحبش اختي؟ ولا هو بيحبها بس لاني عشان سهلة ورخيصة؟ انا فعلا سهلة ورخيصة، بس ركبت دماغي وقررت ان انا مش هقابل هشام تاني، ولو ضرب عليا جرس الباب انا مش هفتح له. وفعلا اول ما جوزي نزل هشام نزل وضرب الجرس وانا ما فتحتلوش. وساعتها غيبت بناتي من المدرسة عشان حتى لو اتجننوا وصمم ان هو يدخل يلاقي البنات موجودين. بس اكيد مش كل مرة هغيبهم يعني من المدرسة. ربنا يسهل ويهدي هشام ويسامحني. بس للأسف هشام اتجنن وصار عليا جدا. وفي يوم من الأيام جوزي دخل عليا ووشه كله غضب وأحمر، وقعد يكسر في كل حاجة، ومسك بنتي الصغيرة وكان هيخنقها. قلت له سيبها يا مجنون، انت بتعمل ايه؟ وخدتها في حضني. وساعتها عرفت ان هو عرف كل حاجة. وساعتها بقى في نفس الوقت اختي نزلت. اختي بصيت لي في عينيا وما قالتليش اي حاجة. اتكلمي، قولي اي حاجة، اشتميني، هزقيني، اضربيني، لكن ما تقفيش ساكتة كده. جوزي بصلي وقال لي قد ايه انت رخيصة وهتخسري حاجات كتير. انا عملتلك قضية زنا وهتتسجني وهاخد منك بنتي الوحيدة، اما بقى بنتك التانية دي فربيها بمعرفتك، وشوفي بقى هتربيها ازاي، بفضيحة الزنا ولا هتخشي السجن وتصرفي عليها ازاي. قلت له ابوس رجلك ما تفضحنيش، طلقني لكن ما تفضحنيش. انا عايزه اعيش مع بناتي، هعيش خدامه تحت رجلك ورجليهم، لكن ما تعملش فيا كده. اختي بصت لي بقهره وقالت لي ما فكرتيش فيا؟ ما فكرتيش انت تعملي فيا ايه؟ ده انا اختك. قلت لها ساعديني ابوس ايدك، انت لسه قايله حالي انك اختي، سامحيني وخلينا نرجع زي بعض، سامحيني وخلينا نرجع لبعض زي الاول، وانا وعدك اني هكون خدامه تحت رجلك انت كمان. بس اختي ما سمعتليش وعندها حق، وخدت بعضها ومشيت، وانا في السجن بقضية شرف. وهشام هرب ومعرفش عنه حاجة. اما بقى بنتي اللي من هشام فاختي كتر خيرها بتربيها، ما هي بنت جوزها برضو. ودي كانت قصتي.